بعينا في كل مكان. حبيباتي، اليوم هنعمل مع بعض بنطلون واسع، رجله واسعة وهو واسع كله. ان شاء الله يا رب يكون سهل بسيط عليكم. عملناه امبارح في الفيس، ان شاء الله بنعمله النهارده بطريقة سهلة للجماعة اللي لسه ما شافوهوش قبل كده. البنطلون اهو، هتجيبي حضرتك اي بنطلون عندك. البنطلون طبعا ده كلنا عارفينه، الواسع ده اهو، رجليه واسعة، كل ده واسع الرجل. سواء هتعمليه فسكوز او اي اقمشه، اي قماش انت حابه تعمليه. اللي يعنيني ان نفس الطريقه هتكون هي طريقه واحده لاي نوعيه من القماش ديت، عشان نقدر نعمل بيها البنطلون الواسع. خليني بس اشوف كده. طيب اكتبوا لنا اي حاجه لو الصوره كويسه بس من فضلكم، بس عشان نواصل. امبارح قصيناه مع بعض في الفيس بطريقه، والنهارده هنعمله عندنا هنا في اليوتيوب بطريقه تانية، وهنقول لكم برضو على الطريقه اللي قصينا بيها في الفيس امبارح. هنجيب ايه؟ هنجيب القماشه اللي عند حضرتك ايا ما كانت نوعيه القماشه. هتجيبي تحضري البنطلون اهو، هتثني البنطلون كده بالشكل دوت، وتطلعي الحجر بتاعه كده، وتحطي الرجل على الرجل وتقفليه زي ما هو كده. البنطلون بيحتاج طول حضرتك مرتين، ولو ان القماش عرضين يبقى هتجيبي طولك، يعني هتجيبي متر وربع. تمام؟ ايا ما كان بقى نوعيه القماشه وامتارها اللي انت هتجيبيها. هتجيبي القماشه، هنعملها كده اهي عشان تبقى باينه. ده طول القماش، ده طول القماش. هتجيبي القماشه اللي هي طولك مرتين. انت مثلا بتلبسي 105، طولك 105، يبقى هتجيبي طولك مرتين. بتلبسي متر، هتجيبي مترين، ايا ما كان. هتجيبي القماشه تثنيها كده على 2 كده، الطول على القماشه بطولها مرتين. وبعدين هتجيبي في طريقتين قلنا هنعمل بيها، دلوقتي هنصور مع بعض الطريقه الثانيه. هتجيبي القماشه وتتنيها كده كمان على 4 كده بالشكل ده، يبقى طولك قسمتيه مرتين وبعدين قفلتيها كده على 4 بالشكل دوت اهي، على 4. وبعدين هتيجي من فوق هنا تتني 4 سم مقدار البطانه، هتتني 4 سم مقدار البطانه، وهتحطي البنطلون وتقصيه زي ما احنا عاملين اهو. القماشه متنيه على 2، حطيت البنطلون تنيتها بالطول مرتين، وبعدين تنيتها على 4 عشان يكون عندي 4 فرادي. 1 2 3 4، 4 فرادي، دول 4 فرادي مع بعض بتوع القماشه. هتجيبي البنطلون، طبعا حضرتك تانية هنا، حاطه هنا مقدار البطانه، فانت تانية مقدار البطانه. يا رب كده تكون الصوره واضحه. خلينا نقربها شويه منكم. انت هنا تنيتي مقدار البطانه كده بالشكل دوت زي ما انا تانية اهو اهي. انا تنيت مقدار البطانه بتاعت الاستيك اللي هي 4 سم. حابه تعملي على حسب طبعا عرض الاستيك، لو انت هتعملي استيك عريض هتعمليه 4 سم، هتعمليه 5 سم على حسب عرض الاستيك اللي عندك هتعمليه. لو انت هتعمليه هتدككي باستيك رفيع يبقى هتسيبي بس، هتعملي بس تتني 2 سم بس فقط للبطانه، او 3 سم للبطانه. فانت هتجيبي البنطلون وهتحطيه كده بنفس الشكل ده. هتسيبي هنا، هتسيبي هنا المقدار، هتدخلي البنطلون شويه، احنا بنعمل بنطلون واسع، البنطلون دوت ضيق وماسك على الجسم. يعنيني هنا ان نوعيه القماشه اللي انت هتقصيها هتاثر عليكي. يعني لو انت هتعملي البنطلون قماش بيموت جل او فسكوز، جل او لاليكا بيموت، فانت مش هتسيبي المسافه دي كبيره. انما لو القماشه قطنيه او فسكوز مش بتتمط يبقى هتسيبي المسافه دي هنا كبيره. طيب انا هسيب هنا 4 سم علشان القماشه دي مش بتمط، القماشه دي مش هتمط معايا، فانا هسيب لها هنا المقدار ده 4 سم. ال 4 سم دول اللي انا سبتهم القماشه متنيه، فهيبقى عندي 4 فوق و4 تحت. تمام؟ طيب لو القماشه دي بتتمط، لو القماشه دي بتتمط يبقى هسيب بس هنا 2 سم. خلاص كده؟ يبقى انا سبت هنا 4 سم، 4 فوق و4 تحت بقى 8. حطيت البنطلون كده بالشكل دوت زي ما انت شايفه كده، زي ما انا حاطاه كده. هيبقى عندك المسافه دي اللي فوق دي هي مسافه الاستيك، المسافه دي هي دي اللي انت هتتني فيها كده الاستيك اللي هيزم، ووسع القدم من تحت زي ما انت عايزه. تمام كده؟ شايفين كده بناتي كويس؟ هجيب المقص. قبل ما اجيب المقص اهو هحط
اوصل من من البوز بتاع الحجر لحد تحت كده بخط مستقيم، او على حسب ما انا عايزه العرض القدم من تحت، عرض وسع البنطلون من تحت. عملته كده، الوسع ده مناسب بالنسبه لي، هو اللي عايزاه، ايوه هو اللي عايزاه. عايزه اقل يبقى هدخل شويه جوه. طيب بعد ما عملت كده خلاص هبدا اقص شغلي كده. فانا هعلم كده اهو. هنا الجزئيه دي بتاعه الحجر دي ما تاخديهاش على قد الحجر بالظبط، اطلعي بيها سيبيها في 2 سم كده من فوق، وانزلي على الحجر كده بالشكل ده عشان يكون الحجر، عشان تسيبي هنا مقدار كمان للمه الاستك. يبقى هتسيبي هنا 2 سم او 3 سم علشان تنزلي بيهم على الحجر مباشره علشان يديكي مقدار الاستك. تمام كده. هجيب المقص بتاعي وهعمل كده، بسم الله هقص اهو. بقص كده بالشكل ده، وهنزل هنا على الحرده بتاعه الحجر، وهنزل بخط مستقيم لاسفل. انا ما عملتش حاجه غير اني مشيت على الحرده دي، بس سبت لها زياده هنا عشان خاطر الاستك. وهعمل كده وهقص تحت لحد القدم. ادي قدم اهو، سبت مقدار للتانيه، هقص كده لحد القدم كده بالشكل ده. انا هنا حاطه كبرتايه علشان القماش ما يروحش ويجي مني. هقص هنا كمان اهو. خلاص خلص البنطلون بطريقه سهله وبسيطه. طيب للجماعه اللي هيقولوا لي مدام امل احنا ما شفناش انت عملتي ايه، انا كل اللي عملته اني تنيت الورقه على 2 بالطول، وبعدين تنيتها على 4. جبت الحرده دي بتاعت البنطلون ورحت قصها كده من عند الحرده اهو، ونزلت بيها لتحت. هو ده اللي انا عملته. التانيه اللي فوق دي تانيه البطانه بتاعت الاستك، عشان ما اقولكيش سيبي وسيبي، انا كده بسهلها عليك. تانيه البطانه بتاعت الاستك، هفتح دي كده وهفتح دي كده اهو، عشان اقول لك ان ده شكل الحجر، ودي التانيه بتاعت البطانه بتاعت الاستك، وده شكل البنطلون لما هيخلص هيكون شكله كده. خلاص كده البنطلون بالشكل ده اهو. هنشيل، طبعا قلت القماشه بتاثر، يعني ما تجيبيش بنطلون ضيق وتقصيه على قماشه مش بتتمط وتقولي اصل انا عايزه بنطلون واسع. تمام. طيب ايه اللي هيخليكي بنات اللي جات لي الشكوى منهم امبارح في الفيسبوك، ايه اللي بيقولوا لي يا مدام امل احنا بنعمل بالطريقه ديت بس بيطلع الجزء ده ضيق او الحجر قصير. الحجر قصير ممكن تطوليه من فوق من هنا، يعني حتى لو عملتيه ولقيتي الحجر قصير ممكن تجيبي قطعه من القماش مثلا عرضها 8 سم وتوصلي وتركبي فيها الاستك، تبقى القطعه ديت عباره عن مقدار الاستك ومقدار الثانيه، يبقى انت زودتي الطول ده ب 4 سم. طيب لو حضرتك عندك المسافه دي لما بتيجي تقعدي بيفرقع من هنا، بيتفتح من هنا، بيتفزر من الجنب، فانت لازم طالما انت شاكه يبقى هتجيبي السنتي وتقيسي المسافه دي. المسافه دي بتاعه البنطلون انت هتاخديها اللي هي ربع محيط الجانبين، وبالزياده كمان عشان مقدار الاستك. تمام كده عرفنا ايه العيوب اللي ممكن تقابلنا هنا في البنطلون ده. طيب هنشيل ده كده اهو. ده شكل البنطلون بعد ما اتقص. خليني اعمل لكم الصوره كمان، شايفه كده ده شكل البنطلون اهو بعد ما اتقص. تمام كده. هجيب دي، هفتح بقى يبقى الجزئيه اللي انا تانياها دي بتاعه البطانه. هفتح ده كده وهشيل الكلام ده علشان يكون ده شكل البنطلون. الجزئيه اللي فوق ديت اللي متنيه دي بس انا بفتحها كده، ممكن انت تكوني فاتحاها قبل ما تقصي. اهو
ايه اللي هيحصل هنا؟ وهو زي ما هو كده، انا ما حركتهوش. هجيب الدبابيس من غير ما تحركيه مكانه اهو. هتجيبي الدبابيس وتثبتي الحجر كده، او هتعمليها على المكنه على طول. يبقى انت هتاخدي الحجر ده وتقفليه على المكنه مباشره عشان يكون ده شكله. والناحيه التانيه كمان نفس الحكايه اهي. هحط الحجرين على بعض كده وهدبسها بالدبابيس واشوف النتيجه. يا رب بس يكون التسويق النت مش بيقطع. طيب يبقى ده شكل البنطلون. شايفه البنطلون ده شكله. هتروحي جايه فتحاه كده اهو. هتيجي تفتحيه كده بالشكل ده. البنطلون واسع جدا وفضفاض ما شاء الله. رجليه اهي. انت عايزه المسافه اللي انت اخده منها، اللي انت بتحطيها في الجنب دي، عايزه تخليها 4 سم هتخليها، عايزه تخليها 8 سم هتخليها زي ما تحبي. يعني انت عندك من 4 سم لحد 8 سم على حسب وسع جسمك وعلى حسب انت ما بتحبي تلبسي ايه. ده القياس ده واسع. ده نشوف كده القياس ده كمان اهو. ده اللي احنا قصيناه امبارح. يبقى احنا كده عملنا قياسين. بعد ما قفلتي الجوانب كده وجبتي البنطلون كده اهو، هيكون ده الشكل العام كمان. يبقى عندنا بنطلون واسع وبنطلون شويه ماسك على الجسم اهو. بعد ما عملتيه كده وقفلتيه بالدبابيس او قفلتي الحجرين مع بعض، هتروحي حاطه الحجرين على بعض من هنا ومقفله الرجل الشمال ومقفله الرجل اليمين ومركبه الاستك. سهله كده بناتي. ادي شكل البنطلون هيكون ده شكله. طيب هنا ده احنا سيبنا له مقدار 8 سم بعد الرجل. ده واسع كده، احنا عايزينه واسع كده بالشكل ده. انت شايفه ان الوسع دوت هيبقى واسع عليكي زياده، يبقى المسافه اللي انت هتاخديها من هنا من الجنب دي، المسافه اللي انت هتاخديها من الجنب دي قلت عند حضرتك مفتوحه. طالما انت عاملاها على 4 هتبداي 2 سم، عايزه تزوديهم 2 سم يعني زودتيهم 4، عايزه تزوديها 4 يعني زودتيها 8 على حسب المسافه اللي انت حابه فيها وسع البنطلون. تمام كده بناتي؟ يا رب كده تكون الفكره وضحت. هشوف طبعا التعليقات بتاعتكم وهجاوب عليها. لو في اي سؤال اكتبوا لي تحت الفيديو علشان ارد عليه، وان شاء الله بنعمل فيديو تاني عشان نكمل باقي الشغل ده. شكرا وبشوفكم في الفيديو القادم.